في القلب داء، وهذا الداء يضنيني، وهل سوى موقفي في الداء يشفيني؟ الداء ما الداء يا ليلى سوى عطش، إلى لماكف هات الثغر واسقيني. قالوا جننت بليلى، قلت ويحكم، ما لذة العيش إلا للمجانين. قالوا تموت بها حبا، فقلت لهم ألذكروها على قبري فتحييني. قالوا تخير سواها فهي قاسية، فقلت لا، غير ليلى ليس يرضيني. فلو جمعتم جمال الكون أجمعه في شخص أخرى وقد جاءت تناجيني، لكنت كالصخرة الصماء عاطفة وقلت هذا جمال ليس يعنيني. إن العيون التي بالوصل تضحكني هي العيون التي بالهجر تبكيني. قالوا تردد على الروض النظير، ففي أزاهر الروض سلوى والرياحين. فقلت بعد شذاها لا أطيق شذا، وقلت لا خير في زهر البساتين. قالوا لعل أغاريد الطيور بها تخفيف ما فيك من آهات مفتوني. فقلت إن لم تكن ليلى مغردة فلتخرس الطير من فوق الأفانين. قالوا انتحر، فلعل الموت يخمد ما يثور في النفس من نار البراكين. فقلت في الموت فصل الروح عن جسدي، والروح ليلى، وهذا الفصل يشقيني. يا ليتني كنت يا ليلى رداءك كي أطوق الجسد المخمور باللين. يا ليتني كنت يا ليلى لسانك كي أمتص ما تشتهي نفسي وتغريني. أنا الفقير إلى ليلى فإن رضيت أحيا، وإلا فنار الحب تفنيني.